mobil kota Petar Macelai pokoknya Melokan udah berin Bayo balamo La ilaha
لا إله إلا الله يا باي لا إله إلا الله لا إله إلا الله واحد القهار بين الظلم كن فيكون غير نكون ظلم رجالا فقصا كرما لا اله الا الله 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 لا إله إلا الله xam ngeen ne bay du seen morom la ilaha illallah billahi bay du seen morom la ilaha illallah يوم القيامة نلاقي لا إله إلا الله يمكن سكر بعد جاي لا إله إلا الله يمكن سكر بعد جاي لا إله إلا الله عليكم من كل قلب سلام بفقاك العيبون ليالي وعليكم من كل قلب سلام بفقاك العيبون ليالي نور أمل الوجود وجدا فهو الوجود لما جالي بين لم يزل نور بيد إلهي في انتقال في الكون بعد انتقال ثم أتى الذي وتجلى نور بأبينا جلالي بين أبقدم بزاوية الأهواء لله بأنبا وجمالي بين عملة لمعتنا وجناني وبآن وبدر كناني صلى الله عليه وسلم نوره أول وجود وجودا هو أبو الأجول وأنجاني لم يزل نور بآن إلهي انتقال في الكون بعد انتقالي ثم أتى هالتيا وتجلى نور بأبينا هلالي عاشقة نساء يبصرن الله
ظله من أنفاء وجماله قال أمل موت أولى من أرام مقال آل كمالي أنا بلاه وله بالتواب ودخل ولو بالتواب وأني عن ذاك لساني جاءت قليتي دارتنا أتنور فتاة بتوالي وأتنا قوابل المهزة ثم أتيت أتى من علي وأتدى لم لاكن ثم تخلى نور كل نجوم المداري ودا بدار ابن يوسف عودي رنين وسبق رجول رجالي نور شمس سما سماء نسفا متبتة سلام دلالي مربا برفيقي أتنا متبقى ووقع برزالي جاءت المرتدى في طرف كهين في عناية ربنا مطالع ووماتو سورة ووماتو ندرب أي بكين رجالي أمنا نملكنا وجيراني وبأني وبادر بلالي أين فتبدا أنوار أنارا نقبوسا لهم بيان الجمالي أين رجم رجم ثم كل رجيم هل ملقاه له من جمالي نعرف الأنام في قبوري وانقطاعه عن تمالي وأنا ترى وأسدها ورياي من أكتفاء أواني بين فتنني تقدمه وأجامات فكرتي تصدق برهاني فكري مدى الأمين ولا بقصور أنترك ذاك المجاني وصلاة على إمام البرايا مقتبل الأرض من نقوة لا يكون إن سرك الأمرات مبين أي إلهي نسيه نستهينه فجديرها ولسان دواما وفؤاد متى تدعو كل يمينه تفهير كل دواره يمو كذا ذكر الأكيد أو يتبين أن كنا جميع أتنا حقيقة المذوق وأمينه نبتدي كتأتي ثم نمضي نسد الأقل وجل لما تيرو ثم تسكى روادي ووادود من كريم وجليل مهين ونقام غيب آدم رجيم أما أوبقرنا أمن يكون حسبنا لو سجنا وإنا قد أدنا سوى إلهي إنو قد قلب المهيبنا وسيراتي نتقي قداه ومكينه ونجو رسول لا نجا قوم أتقوه الكل من واللهنا بل أدينا لن أدال البرايا سلت ثم بدلوا فقهنا ربي أبلي هذا كتاب وأبلي سرهم ما نسوا فقهنا كنت سري وكنت بيدي وأبلي رسدا أنت في رسات قليل باركني وبارك القرن مولا يا وسمات سمت يا مكين سكين روى يا لطيف فإذا قد الناس وكما نسين وسني ثم أبني وفؤني وكنني فإذن منك أسين آتني مدتي وبية قلبي بأبي كنت يكون بالمقفى بآدم وبهذا وبموسى هو القوي أمين وبنوح ويوسف وبيعقوب فأبيه فأبوه لا يلين وبيعيا ويونس وسليمان نبأ من أتى يتيم يوم بأبي بكر العتيق أميني من نبي بائس متكئ وبعثمان جامع سكر من بعد بأبي أبتنا سراج مبين ووالي مولاي هو علي والد ستي وهو القريب قرينا ومن أرى خير من
الله جميعا وبديعه لنبي يا حبيبي بذاتي بذكاء يبين ببديع وسنون يا جنبي ورقتي كل خير ظلمهم يوم رهيب ورهينون وجدي كان أي منيل وتوتي نزسا ضعفت في بالقتنون وكذاك بالمكمل قديم باركا في جميع منير وكذا ساهرون من كل أفق وجب وعد صادق لا يمينون وكذا من بقى مولد ترا باقي الكل في كتاب يدينون على إمام البرايا متبقى منه لا يكون بين وعلى آله مذهبة فرن ربتي كلام رب المبين صل يا ربنا وسلم على ما هو لقلق رحمته ودفاعه كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء المكا ونرى سماء ودفاعك فيهناك وقرحا لا منك دونه وتنعه بعد إنما مثل صفاتك لنا فيك ما مثل النجوم الماء أنت المصباح كل فن وماتات دور إلى عدوك الأضواء لا كتابه الومن من عالم الخير سوى بناء آدم الأصحاب لم تزل في دمائر كون توتا لك الأمهات والآباء ما مدت فرة من رسل الإله بدر القوم آبقان أنبياء بك هجور وتفنو بك اليوم بعد اليوم وقد الوجود منك كريم من كرام أباء أفادي أبو تالي من كرام أباءه كرماء نسب تفسبنا بهناه خلد النجوم أن جوزاء حبتا بذكوتة وفقار أنت في اليتيمة الأسماء وما ينكسبت منك مديء أثرت عنه ليلة قطعه بين ليلة المولد الذي كان لديه لسرور بيومه ودعاه بسرني ليلة المولد الذي كان لديه لسرور بيومه ودعاه كثر العواطف أنقذ ولد المصطفى وأقل هناه وتدى الإيوان كسرى ولولا آية منك ما دقى عندنا وقدا كنا بيتنا نعرف فيه كتبة منكم منها وبلاء بين كان لسيك من كرامات قوم دائرة بها السماء بين سيق تيجان بين سيق تيجان بين سيق تيجان بين سيق تيجان كان لسيك من كرامات قوم ظاهرة بها السماء بين خارقات الإمام آجر بها كفريا أو يتي بها الخلقاء من أن قال تاءت فدانا من أن قال رفعا صلاته من أن قال تاءت فدانا من أن قال رفعا صلاته ناشر سيدي آمين كل يوم جمعة أو من خير سواء قول سيدي كترجمان رسولي سنئك وليس فيه قمعه من كرامات سيقنا طيبة وتراكب إذن كيف يزعون وتركب جزريمة بشيء هدينا يا أبدا تمتعه أبدايد يبدله خريب أبهيد يطيبة عزعه في القلب كل ساعة نمير مولد القلب كد طيب يزير وثلاث على إمام البرايا ثم آل وصفي كل يمجر وثلاث على إمام البرايا ثم آل وصف كل نجوم حاجة في القلب للسياق قديم لنجي على وجليل قديم للرضا
فيدته للقطب ترى ما فاز من وصل القديم وصلاة على إمام البرايا ثم آل وصحبه كل النجوم عجب يا قلبي كل نبيني مولد الشيخ عند طيب وصلاة على إمام البرايا ثم آل وصحبه كل النجوم قديم الذي أعلى وجليل قديم للذي كان فيده للقطوب طالما فات منه كان قديم فالمدير ساخن مزفيدا للمتبعته وأنا تيم وعيد الأتمين قد أتمنى هدي على تركنيد قديم ذلك فتق الذي بين فرا هذا من هو الفيد منه أميم سيد العارفين والمكفين وارث المتبع العظيم هو جابر الذكر من بعد هذا وهو قليل والكريم يمر الإله ووابه لا يأبي ما على أريم وهو مكتوب جلال أن أختار نيته يدري وهو عليم ثم نور من عدلة الفتيا ما دبر الكتب منك قديم وعمق منك يا ذا الأمور فتبنى قلب بعيد أراه عين عينه وذاك أقل سبيل لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله Bye bye.
मुझे भगवाई रहूंगा मोटा पे रहूंगा मुझे भगवाई रहूंगा मोटा निंगे रहूंगा मुझे भगवाई रहूंगा मोटा निंगे रहूंगा मुझे भगवाई रहूंगा يكفيك قرب المصطفى هو دليل المقتفى فاق البرايا سرفا مدح النبي المصطفى يكفيك قرب المصطفى هو دليل المختفى فاق البرايا سرفا بدر الهدى بدر الندى طب الوراسم الهدى من وظيفة منه ردى فسم الدورا وظيفة وهو الحبيب المجتبى وهو الذي من قد هبات هب أولاه الهبال أكرم به ما أسرفا وهو الحبيب المجتبى
وهو الذي من قد نفاس رب أعلام الهبال أكرم به ما أسرفا له الوسيلة التنل له الوسيلة التنل وهي لخير تستهل إذ كان سيد الرجال هو الصبي المصطفى له الوسيلة التنل وهي لخير تستهل إذ كان سيد الرجال وهو الصبي المصطفى له الوسيلة وهي لخير تسمع إذ كان سيد الرجال وهو الصبي المصطفى يا ربنا صل على من فاق رستم وعلى من قد أجاب طيبنا يوم ألحت مصطفى صل على من سجد لنوره إذ أغفرت أملاك رب أحكمت آياته الله الله إله إلا الله الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا
Allah
إلا